سلام، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جبت لكم طاجين الحلو كما طلبوه مني بنياتي، قالوا لي وديري لنا طاجين الحلو على الطريقة ديالك. قبل ما نبداو نصلوا ونسلموا على الحبيب المصطفى عليه الصلاة والسلام. حبابي، اليوم جبت لكم سفيريه اللوز والجوز، ولا نقولوا شباح صفراء اللوز والجوز. هذا الطبق جزائري، يعني محبابنا وناسنا ناس الشرق، قسمطينه وعنابه. ان شاء الله ما نكونش غلطه في يعني كيما نقولوا في الطريقة ديالو. واش درت فيه؟ جبت العينة حطيتها وحدها، والمشماش والزبيب حطيتهم وحده، شمختهم في المزهر، خليتهم يتشمخوا في المزهر واحد النص ساعة. هاوليك المزهر. من بعد جبت الطنجره تاعي تاع الطين ودرت فيها 2 كيلات نتاع الماء وكيله نتاع السكر. راني عطيتكم بالكيله باش وحده فيكم ما تغبن. وجبت درت فيها 2 نجمة الارض وعود قرفه، ها هم ليك. وحكمت خلطتها باش من بعد ما يتكراميزيش من تحتها. طاجين الحلو يندار بارد في بارد. انا عندي morceau واحد تاع les ananas، ودرت العينة والزبيب وشوية تاع la margarine وقريصه، enfin شوية تاع الملح، وحطيته فوق الطاجين فوق النار يطيب مده 20 دقيقه. جبت في récipient درت 2 كيلات نتاع اللوز ماهوش محمص، ودرت كيله تاع الجوز ثاني ماشي محمصه. هنا درت 3 مغارف نتاع السكر تاع القهوه، 3 مغارف تاع السكر نتاع القهوه، وهاد المغرفه صغيرة درتها la levure chimique. ما تخافوش، ما راح تترتق لكم في مقلة، ما راهي رايحة كيما نقولوا تفسد لكم. درت قريصه تاع الملح، مغرفه قرفه ومغرفه la vanille، وقعدت نخلط فيها كيما تشوفوا يا حبابي. من بعد جبت صفار 3 حبات بيض. انا هاد الكمية دات لي 4 صفار، كي خصتني وجاتني ناشفة زدت صفار تاع البيض، ما نديرش البياض، درت غير الصفار. هكذا شوفوا كيفاش راني نعجن، enfin نلم فيها، من بعد نمحكها كامل في هذاك le récipient. نتمنى يا حبابي ديروه، صدقوني وعد السفيريه تاع اللوز وجوز تهبل تهبل، يعني ما شاء الله، الله يعني كيما يقولوا يرحم الفحلات اللي يعني هما جابوها لنا. شوفوا كيفاش هاي كيفاش راني نمحك فيها. هاد la pâte تكون مشدوده، ماشي مشدودة يابسه، معناتها ماشي متلوقه، راكو فاهمين؟ شغل انا نديرو في شباح الصفراء نفس الشيء هكذا. انا شوفوا كيفاش راهي درتها وغطيتها وخليتها واحد 20 دقيقه، كي شغل هذاك السكر يطلق العسل ديالو، كي شغل يتعسل كيما نقولوا. من بعد رحت للطنجره ديالي بعد 20 دقيقه، زدت لها العينه، parce que العينة بالخف طيب وما حبيتهاش طيب بزاف باه ما تطلقليش هذيك la couleur الكحله ديالها. وزدت لها 3 مغارف نتاع المزهر. طاجين الحلو معناتها طاجين فيه المزهر. احنا كيما نقولوا اللحم الحلو تاعنا تاع زمان، وشنو ما درت فيه اللحم برك، هذا ما كان. هاك شوفوا كيفاش تحركوا غير بشويه، وشوفوا le jus تاعها لازم يجيكم خفيف، ما يجيكمش كيما نقولوا كيما هذاك العسل. علاه؟ parce que انا رايحين نديرو فيها سفيريه تاع اللوز والجوز باش تصيب زعما كيما نقولوا باه تتشمخ. انا درتها في هذاك تاع شباح الصفراء، خيرت منه une couleur. لازم يا البنات ما تجيش خشينه، parce que راهي فيها la levure، كي نقليوها رايحة تتنفخ شويه. ودرت منهم des boulettes، كل وحده دير على حساب يعني افراد العائله. كيما هنايا ماناش ماني عائلة ماهيش كبيرة وما يحبوش بزاف اللحم الحلو، درت غير شوية شويه. انا قليتهم في هاد المقله ديالي اللي نقلي فيها البطاطا، خليتهم في طبسي، درت له يعني papier cuisson، papier هذاك اللي يشرب السربيته، هذاك اللي يشرب تاع ال papier، وخليتهم بردو. بعد ما بردو حرميتهم في يعني في الطاجين ديالي تاع الحلو، وخليهم واحد شويه، كيما نقولوا واحد 5 دقائق maximum 10 دقائق يتكتكو تماك شغل يشربوا. هاولي شوفوا مع الاخر كي حبيت نطفي، انا نزيد له دائما هو ولا لحم الحلو الاخر مغرف تاع العسل. هاوليك يا حبابي، صدقوني هايل وبنين، واش نقول لكم، بنين بزاف. نتمنى تجربوه، وخاصة اننا نهضر مع العرايس. صدقوني يا حبابي راكم رايحين تحمروا وجهكم يا بناتي، ما نقول لكمش كيفاش. شوفوا هذاك الشكل، شوفوا هذيك اللوحة الفنية اللي راهي، صدقوني تقول شي لوحة فنية راهي مديسينيه باليد. واش نقول لكم، خليت لكم غير الصحة والراحة. ونتمنى تجربوه يا حبابي. سلام.